السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عماد وأهلا بكم في أول فيديو من كورس تعليم إكسل من الصفر إلى الاحتراف. لو أنت حابب تتعلم إكسل من البداية أو عاوز تطور مهاراتك فيه فالكورس ده معمول ليك. هنبدأ مع بعض من الأساسيات لحد الاحتراف، وهنشرح كل حاجة خطوة بخطوة بأسلوب عملي وتطبيقي، سواء كنت طالب أو محاسب أو محلل بيانات أو موظف إداري أو حتى صاحب مشروع. هتلاقي إكسل واحد من أقوى الأدوات اللي هتساعدك تنجز شغلك بكفاءة. هنتعلم أساسيات إكسل والمهارات الأساسية، التعامل مع البيانات والجداول بشكل احترافي، أهم المعادلات والدوال اللي هتسهل عليك الشغل، التحليل البياني وإنشاء المخططات والتقارير التفاعلية، استخدام إكسل في بيئة العمل لتكون أسرع وأكثر كفاءة. مش بس كده، هنشتغل مع بعض على تطبيقات عملية ونحل أمثلة حقيقية علشان تكون جاهز تستخدم إكسل بكل احترافية. خلينا نبدأ مع أول درس ونتعرف على واجهة إكسل من أهم الأساسيات اللي لازم تعرفها. والنهاردة هنتكلم عن واحدة من أهم وأبسط دوال الإكسل، وهي دالة صم، اللي بتساعدنا نجمع ونطرح ونقسم الأرقام بسرعة وكفاءة. في الفيديو ده هنتعلم الدالة بالتفصيل مع أمثلة عملية، وكمان هنشوف بعض الاختصارات اللي هتسهل عليك الشغل في إكسل. يلا بينا نبدأ. أولا، ما هي دالة صم؟ دالة صم في الإكسل هي دالة حسابية وظيفتها الأساسية هي جمع مجموعة من القيم أو نطاق من الخلايا بسهولة. بدل ما تجمع الأرقام يدويا تقدر تكتب معادلة صم وهي تحسب الحساب تلقائيا. يعني تقدر تجمع القيم بشكل فردي أو تحدد نطاق خلايا وتسيب إكسل يقوم بالباقي. خلونا نطبق مع بعض دالة صم عمليا. افترض إن عندنا جدول مبيعات في إحدى الفروع. كمية، سعر، إجمالي المبيعات. A B C D F. كمية، 30، 40، 50. السعر 100، 200، 300، 400، 500. هنستخدم دالة صم. وبعد كده هنضرب الكمية في السعر ونضغط انتر. الكمية 10 والسعر 100، كده إجمالي المبيعات 1000. هنقف على أول خلية في الجنب، هنقف عليها ونسحب المعادلة على كل الصفوف، وهنستخدم أوتو سم لجمع النطاق من دي 2 لحد دي 6. هنجمع إجمالي المبيعات كلها بحيث نجيب إجمالي مبلغ المبيعات لكل المنتجات. هنقف في الخلية ديت وبعد كده نضغط أوتو سم، جابلي كل المبيعات من دي 2 لحد دي 6، وبعد كده نضغط انتر. إجمالي المبيعات 55,000. وممكن ندمجها مع دوال تانية زي دالة اف علشان نعمل عمليات جمع مشروطة. مثال، لو عاوز نحسب إجمالي المبيعات بس للمنتجات اللي سعرها فوق 300 جنيه هنستخدم الدالة دي، تساوي sum f
بعد كده هنختار الكولوم بتاع السعر، هنقف عليه نختاره كله، نختار النطاق من أول C2 لحد C6، وبعد كده نضغط كوما. بعد كده هنحدد النطاق أو القيمة اللي احنا عاوزينها. هنقول إن عاوزين مبلغ إجمالي المبيعات اللي فوق 300 جنيه، اللي سعره فوق 300 جنيه. وبعدين نقول 300 النطاق، وبعدين كوما، وبعد كده نقف على إجمالي المبيعات، وبعدين نضغط انتر. 300 يبقى هنشوف 41,000 ده إجمالي المبيعات اللي فوق المبلغ 300. ممكن نقول إجمالي المبيعات فوق المبلغ 200، فهيجيب لي الصف اللي بعد 200 ده، هيبدأ يجمع من بعده 200. المفروض يطلع معانا دول 50,000، يبقوا كده مطابقين معانا. اتكلمنا عن دالة صم اللي بتساعدنا نجمع القيم بسهولة في اكسل، شوفنا أمثلة عملية واستخدمنا أوتو صم كاختصار. كمان عرفنا ازاي نستخدم دالة sum if للجمع بشرط معين. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك واشترك بالقناة علشان توصلك باقي الشروحات، ولو عندك أي أسئلة اكتبها في التعليقات وأنا هرد عليك إن شاء الله، وأشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله، وشكرا لكم.